السلام عليكم ورحمة الله. معكم مهندس جعفر، مركز أبو جهاد، فرع الرياض. مازدا 69 2014. مشكلة في السيارة، الرجال يعاني من مشكلة في طنجرة الجير ورجة في الطنجرة. طبعا همل هذا الموضوع ولكن سبب له مشاكل ثانية في الجير. طبعا هذه الطرمبة سبت الطنجرة، نزلت برادة على الطرمبة، فصار في عندنا تآكل في الحلق حقة الطرمبة زي ما احنا شايفين، بسبب التأخير في غيار الطنجرة أو التشيك على الجير في أول بداية المشكلة. كثير ناس تطلع يقول لك إذا عندك مشكلة في الطنجرة غير الطنجرة فقط بدون ما تصلح الجير. لا، هذا كلام خاطئ. لازم تفرط الجير كامل وتشيك على الجير كامل بنسبة 70-80%. ممكن تحصل خراب في سبة البرادة اللي نازلة على الجير، عشان ما تخسر العميل تكاليف مرتين ولا 3 مرات يرجع يفك الجير. فدام الجير مفكوك ومفروض على الطاولة، انت تشيك كامل. ايش يطلع معك؟ لا سمح الله خلل في الجير، يتم ابلاغ العميل واحضار القطع الجديدة للتنويه. حياكم الله.